DJ Bobo, DJ King. Yeah. QCO-com. Yeah. Oh my God. Song is dedicated to all the people who talk. So feel high. You rappers. حياتنا غبش، ربعنا ببلش، ورا صياعة، حلتنا ربش. اضرب سجاير، خلي جوك عالي فوق فوق. احرق دواير، كل واحد له جوه، واللي في راسك انت سوا. ما عليك من الناس، كل واحد قلبه مشوه. يعني كل واحد عنده مجاله تلقى قاعد يبدع فيه. مثل ما انا اغني راب تلقى غيري ما يدانيه. مثلا اللي يستعرض ويكسر في المواتر، والكل عنه بلشتي، وانا واحد اعتبره شاطر لكن بحدود، والكلام ما له مردود. مو في اي مكان تستعرض، نادي قطر تراه موجود. لا تخلي الناس تتكلم وتقول فلان سوى، ترى انسان عاقل لكن هذه هو جوه. My country, this is Doha City. This is my country, this is Doha City. وهذه يومياتك انت يا شبابنا الطريق، كنت شاب بدوي ولا كنت حضري. This is my country, this is Doha City. This is my country, this is Doha City. وهذه يومياتك انت يا شبابنا الطريق، كنت شاب بدوي ولا كنت حضري. الله يحفظ ابو مشعل، ما قصر سواء وفعل. قطر ما دشت مجال الا وهالمجال اشتعل. الله يخليك لنا ذخر ويخلي لنا الثاني، ثاني اغنى دولة في العالم بالاحترام قبل شيء ثاني. بس شبابنا الله يهداهم مراكض ورا البنات 24 ساعة دوارة في المجمعات. يا اخي اللي تغزلها لهب، والمفروض تستر على عرضه. دامك قطري كان لازم منك عليها ما ترضى. تبي بنت وقصة حب، ايش فيك يا ريال؟ يا اخي روح تزوج، منك المال ومن هالعيال. بتقول ما عندي فلوس، بصراحة هالشي يقهرك، وانت صارف مهر ثلاث بنات بس على موترك. واتم اغني راب، حلجي ما يتسكر، اللي اشوفه اعبر عنه بالدفتر. تشوفها غريبة ان قلت الاجانب بفنهم، حتى السيارات اصلا عرفناها من بعد. This is my country, this is Doha City. This is my country, this is Doha City. وهذه يومياتك انت يا شبابنا الطريق، كنت شاب بدوي ولا كنت حضري. This is my country, this is Doha City. This is my country, this is Doha City. وهذه يومياتك انت يا شبابنا الطريق، كنت شاب بدوي ولا كنت حضري. هالاغنية اهداء خاص حق كل قطري. حق كل بنية بعد، عشان الخرفان ما يزعلون.